يعني هو جوزي مخليني اتنفس ولا شيء، لساته مفكر اني بحب واحد ثاني. ما طلعت من الصبح كل هالوقت مع صاحبك؟ بحياتك. بمزح معك. هاي مش مزحة. حاسة راسي بده يتفجر. أي إشي بدك تعرفه مني قبل ما أموت رح أجاوبك عليه. هدول البنات ما لهم ذنب، أنا المذنبة فيهم وأنا حاضرة للموت. ليش خنتي شافك؟ شو السبب؟ مسكوني مع واحد غير جوزي، يا الفضيحة بعدها على الذبح عند جوزي يا العمالة. بدنا تشتغلي معانا. ولك ولك أنا واعي لحجم الخراب والدمار اللي راح يصير في عيالهم، بس إحنا كمقاومة ما عندناش خيار ثاني. طب شو المواصفات تبعت البنات اللي بتختاريها؟ اخترت كل وحدة جوزها خراب. أنا إلي الحق أعرف عن كل حركة بتعمليها، خصوصا لما ولا مرة ولا مرة حسستني إنك بتحبيني. أنا بمصيبة وبحاجة لإلك. حتى نحكينا لازم نبعد عنك قد ما بنقدر. ليش اخترتي تخبي هاي الصورة بالذات؟ مين هاي؟ لك لي هالبنت بأسرع وقت ممكن. ماما أنا طالعة على الأردن. فيش حدا بداخل داخله بخافش من الموت، بس في ناس بتلعبها منيح والأغلب لا. الظاهر أنا وأنت من اللي بيعرفوا يلعبوها.